مرحبا بكم أصدقائي في قناة المنصة الذكية، حيث توجد المعلومة بأسلوب سهل وبسيط. أولا حاب أعتذر لكم عن هذا الانقطاع الطويل عن القناة، وذلك لسبب انشغالي في تجهيز بعض الأمور للقناة، ومنها هذا السيت اب الخاص للقناة، وأيضا شرائي لجهاز ماك بوك برو. وهذا الجهاز سوف يساعدنا كثيرا في تطوير هذه القناة وتطوير الشروحات لعالم الذكاء الاصطناعي، وأيضا مواقع الذكاء الاصطناعي. آه، حاب أشارككم هذه الفرحة وهذا الإنجاز في القناة. قبل ذلك أرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلك كل جديد. أترككم الآن لنشاهد سويا الجهاز.